بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ومن والاه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم إخواني أخواتي في فيديو جديد على قناة منوعات، قناة أم خديجة. إن شاء الله كامل تكونوا لاباس وفي صحة جيدة. اليوم بإذن الله كما راكم تشوفوا عنوان الفيديو راهو نوع وطريقة طرح الأسئلة في اللغة الفرنسية. سما هذه الفكرة هذه جاتني بعد ما شفت باللي التلميذ كي يقرأ درس ما يعرفش السؤال كيفاه يجي حول هذاك الدرس. كما راكم تشوفوا هنا راني كاتبه الجزء الاول، وقادر نديرو في جزء اول، قادر نخليه جزء واحد، صديبون على طول الفيديو. اذا قدرت نوضح المعلومه في فيديو قصير فبها ونعمت، اذا ما قدرتش اني راح نقسمه الى جزئين. راح نبدا باذن الله. مثلا السنه الخامسه قراو درس لي زاديكتيف كاردينو اي لي زاديكتيف اوردينو. كي يقرا الدرس هذا في الفوكابولير، ما هو نوع السؤال ولا لي كيستيون بوزي حول الدرس، كيفاه يجي السؤال حول هذا الدرس. جينيرالمون واش يقولوا لهم تخوف ولا غلاف، يعني جد او استخرج، جد او استخرج من النص اديكتيف كاردينال ولا اديكتيف اوردينال، هذه الاولى. ولا يعطيوهم ترانسفورم لاديكتيف كاردينال سويفون ان اديكتيف اوردينال، ولا يقولوا لهم حول الصفه العدديه التاليه الى صفه ترتيبيه. نعم. كما قلت لكم عفوا، في جينيرالمون في الدرس هذا يقولوا لهم استخرجوا ولا جد او استخرج من النص تخوف ولا غلاف دو تكست ان اديكتيف كاردينال ولا ان اديكتيف اوردينال، ولا ترانسفورم l'adjectif cardinal suivant à un adjectif ordinal، ولا حول l'adjectif cardinal إلى adjectif ordinal. هذو هما جينيرالمون الأسئلة اللي تدور على هذا الدرس. ولا تقولهم تخوف ولا غلاف un adjectif cardinal وأعد كتابته على شكل adjectif ordinal. هذا هو السؤال ولا الأسئلة اللي تجي في الفوكابولار حول درس لاديكتيف كاردينال ولا اوردينال. باغ اكزومبل في الجرامير كي يمدوا لهم لي كونستيتيون دو لا فراز، اللي هما مكونات ولا اجزاء الجمله، اللي هو سوجي فيرب سي او دي ولا سي او اي، ولا لي كومبليمون لو سي سي ال لو سي سي تي سي سي بي و سي سي ام، اللي هما لي كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو دو طون دو بوت اي دو مانيير. كي يقراو الدرس هذا كيفاه يجيوهم الاسئله حول الدرس هذا. لي كيستيون بوزي جينيرالمون واش تكون سيبار لي كونستيتيون دو لا فراز سويفونت، يعني سيبار جزء ولا قسم أجزاء الجملة التالية، يعني تحدد فيها لو سوجي لو فيرب لو سي او دي إن وجد لو سي او اي، ولا لي كومبليمون اللي هو لو سي سي ال لو سي سي تي لو سي سي بي اي لو سي سي ام. جينيرالمون هذو هما السؤال يعني المتداول. ولا يعطيهم نوع آخر من الأسئلة. واش يقولوا لهم؟ باغ اكزومبل يقولوا لهم سوليني لو سوجي، يعني سطر على السوجي. entoure le verbe. عفوا الاذان ما سمعتوش، عفوا نتوقف لحظه الاذان ونكملوا باذن الله. نوليو ان شاء الله خلص الاذان، ربي يقبل علينا وعلى المؤمنين الصلاه. المهم نوليو للسؤال اللي يجي على الجرامير ولا على مكونات الجمله ولا لي كونستيتيون دو لا فراز كيفاه يقولوا لهم. قلنا على الاول قلنا يقولوا سيبار لي كونستيتيون دو لا فراز، يعني جزء الجمله الى اجزاء اللي هما لو سي نعاودهم اللي هما لو سوجي لو فيرب لو سي او دي لو سي او اي، ولا لي كومبليمون اللي كاينين في الجمله سي سي ال سي سي تي سي سي بي اي لو سي سي ام، اللي هما كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو دو طون دو بوت اي دو مانيير. هنا يقولوا لهم جينيرالمون في الجرامير سيبار لي كونستيتيون دو لا فراز. هذا هو الكيستيون جينيرالمون لي كيستيون بوزي. ولا يعطيوهم سوليني لو سوجي، يعني سطروا على السوجي. entoure le verbe، يعني ديروا الفيرب في دائرة.
encadre le COD ولا le COE، يعني حطوا le complément d'objet direct ولا indirect في un cadre، إطار مستطيل ولا إطار، ويعطيوهم أيضا مثلا سوليني le CCL ولا le CCT ولا le CCB ولا le CCM dans la phrase suivante. toujours يقولوا لهم سوليني ولا entoure ولا encadre، يعني سطر ولا ضع داخل دائرة ولا ضع داخل إطار. هذا فيما يخص لي الجرامير كي يعطيوهم لي كيستيون على ولا لي كيستيون بوزي على لي كونستيتيون دو لا فراز. نفس الشيء بالنسبه للاديكتيف اتريبي، نفس الشيء لاديكتيف اتريبي واش قادر يقولوا لهم سوليني لاديكتيف اتريبي ولا انكا سوليني لاديكتيف اتريبي يعني سطرها، ولا انكادر لاديكتيف اتريبي يعني حطها داخل اطار، ولا انتور لاديكتيف اتريبي يعني ديرها داخل دائرة لاديكتيف اتريبو دون لا فراز سويفونت. هذا بالنسبة للأسئلة اللي يديروها لهم حول مثلا الجملة وتقسيمها. عندنا لي كيستيون بوزي باردون لي كيستيون بوزي بور لي نون كومبوزي. مثلا في السنة الخامسة اقراو لي نون كومبوزي، وهي الاسماء المركبه، هي الاسماء اللي تتكون من كلمتين. مثلا يعطيوهم في التكست ان نون كومبوزي، يقولوا لهم تروف ولا غوليف دو تكست ان نون كومبوزي. هذا السؤال السهل المباشر، هذا السؤال المباشر يقولوا لهم جد او استخرج من النص الاسم المركب ولا لو نون كومبوزي، ولا يقولوا لهم ميت ان اوردر بور écrire ان نون كومبوزي. يعطيوهم مجموعه من الكلمات مبعثره، يقولوا لهم رتبوا كل كلمتين حتى تشكلوا اسم مركب ولا ان نون كومبوزي. ان شاء الله لو كان نلقى لي سوجي اللي فيهم هذا النوع من الأسئلة نحاول نخيرهم ونحلوهم مع بعض بإذن الله. عندك لي كيستيون بوزي بور لي زادفيرب ولا لادفيرب دو مانيير. كيستيون بوزي بور لادفيرب دو مانيير واش يقولوا لهم؟ توجور السؤال الطبيعي ولا المتداول ولا اللي يجي جينيرالمون هو تروف ولا غلاف، جد أو يستخرج من النص ان ادفيرب دو مانيير، ان ادفيرب دو مانيير. ولا يعطيهم اديكتيف ويقولوا لهم حولوها الى adverbe de manière à partir de cet adjectif. مثلا forme un adverbe à partir à l'adjectif suivant. مثلا يعطيهم adjectif ويقولوا لهم حولوها عفوا l'adverbe de manière. دوك بربي ان شاء الله في فيديو قادم نعطيلكم كيفاه من adjectif نحولو ولا نلقاو adverbe de manière. عندنا الأسئلة اللي تجي حول الأضداد والمفردات، لي سينونيم إي لي زونتونيم، لي كيستيون بوزي على هذا الدرس كي يحفظ التلميذ الأضداد والمرادفات ولا لي سينونيم إي لي زونتونيم. جينيرالمون يعطيوه كلمة ويقولوا لهم تروف ولا غلاف دو تكست لونتونيم ولا لو سينونيم دو مو سويفون. تروف ولا غلاف يعني توجور جد أو استخرج من النص معنى أو ضد الكلمة الموالية. الكلمة التالية تروف دو تكست، تروف ولا غلاف دو تكست لونتونيم اللي هو العكس ولا لو سينونيم اللي هو المعنى دو مو سويفون. هذا جينيرالمون سما السؤال السهل. ولا يقولوا لهم تروف ولا غلاف دو تكست ان مو كي ا لو ميم سونس دو مو سويفون، ولا استخرج أو جد من النص كلمة لها نفس المعنى للكلمة التالية لو ميم سونس، ولا لو سونس كونترير، ولا جد أو استخرج من النص الكلمة التي لها المعنى المعاكس ولا ضد المعنى للكلمة التالية، ضد معنى الكلمة التالية. يقولوا لهم تروف ولا غلاف دو تكست ان مو كي ا لو ميم سونس نفس المعنى للكلمة التالية دو مو سويفون، ولا تروف ولا غلاف دو تكست ان مو كي ا لو سونس كونترير، لو سونس كونترير اللي هو المعنى المعاكس للكلمة التالية. ولا مباشرة يقول لهم دون لو سينونيم ولا لونتونيم دو مون سويفون، يعني هات المعنى ولا الضد تاع الكلمة التالية. اسمع هذو هما جينيرالمون الأسئلة اللي يجيو، يعطيوهم مجموعة من الأسئلة مثلا
في النص مثلا شوازي لا بون ريبونس، ولا كفا هذيك تاع اسمحوا لي دقيقه. كاين واحد الاسئله هكا غير مباشره، يعطيوهم مثلا اون فراز كيحولوا من الفيمينال ماسكولين. جينيرالمون يقولوا لهم يعطيوهم اون فراز مثلا بايل، ومن بعد يكتبوا لهم ال ويديروا لهم دي بوين. ولا يعطيوهم مثلا سوجي مثلا نادية، ويخليوا لهم يديروا لهم مثلا نادية مثلا جملة، ومن بعد يديروا لهم نسيم، ويعطيوهم لو غاست تاع لا فراز يحولوه من الفيمينا للماسكولين. ان شاء الله الفيديو هذا جا هكا شوي طويل. نتلاقاكم باذن الله في فيديو قادم ان شاء الله، مع بقيه الاسئله، طريقه طرح الاسئله اللي يجيبوها للسانكيام اني، باش نفهموا هكا كيف يجاوب التلميذ، كيف كل درس نوع الاسئله اللي تجي عليه. نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله مع منوعات قناه ام خديجه، مع السيدة أم خديجة. نطلب ربي إن شاء الله يا رب العالمين يحفظ وليداتنا وينجحهم، سواء شهادة ابتدائية ولا متوسط ولا بكالوريا. إن شاء الله يا رب العالمين يفرح وليداتنا بالنجاح ويكلل تعبهم بالنجاح. ونتلاقاو في فيديو قادم. اللي موش مشترك في القناة نقول له اشترك، واضغط على زر الجرس الأسود حتى تصلك إشعارات القناة. وما تنسونيش من الجام مع المشاهدة الأولى، بعد حطوا لنا الجام تعليقاتكم أسئلتكم، وإن شاء الله نجاوبوا عليهم في فيديوهات قادمة، ولا في تعليقات مباشرة أني نجاوب اللي قدرت عليه، أني نجاوب له في التعليق تاعو، يلقى الإجابة أسفل تعليقه. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم، إلى فيديو قادم إن شاء الله.